السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في حلقة جديدة ودرس جديد. أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية التخطيط كالعادة، كنخطط الجبال. دائما الجبال كتاخد مساحة كبيرة في المنظر، لذلك غنبدأ بها وسط اللوحة. شوفوا عملية التخطيط. عندي في هذا المنظر جبال متشابكة ومترابطة وكثيرة الانعراجات. العملية ديال التخطيط كنديرها بفرشاة لسان الطير وباللون الأسود. السلسلة الأولى اللي في خط الأفق نهيتها، وشتو العملية ديال التخطيط، شتو الشكل ديال الجبال اللي غادي نحاول ما أمكن نوزع عليها ألوان مختلفة. في مقدمة الصورة غندير تلال غتكون معشوشبة فيها المروج والخضرة والأشجار، ثم ندير بحيرة الوسط وجبال على أقصى اليمين شادة مباشرة تحت الجبال. نبدأ بالتلوين. غنبدأ في تلوين السماء. التركيبة اللونية اللي درت هنا لون أسود وأزرق وبنفسجي مع إضافة للأبيض، ولاحظوا درجة اللون. وكل ما درت هاد التركيبة اللونية كتشوفوا درجة مختلفة على حساب إضافة لون من هاد الألوان. إما كنكتر اللون الأسود أو اللون الأزرق على حساب التركيبة اللونية كيف ما شفتوا. الآن غادي نحاول ندير تقريبا نصف مساحة السماء بهذا اللون باش نبدأ ندخل لون آخر غيكون متدرج مع هذا اللون على مستوى خط الأفق. وغندير هذا اللون من تركيبة اللون نفسه، غنخففو بالأبيض والأزرق ونديرو لتحت. فرشاة الأنجولو اللي كتعطيني هذه المساحة ديال الطلاء سهلة ولينة في مثل هذه العمليات. ولاحظوا الآن ضفت على نفس الطبقة الأزرق والأبيض، أعطاني هذه الدرجة مع إضافة للبنفسجي، قليل من البنفسجي. شوفوا درجة اللون اللي عطاتني. ونغنمشي على المساحة كلها اللي بقى بلا تلوين بهذا اللون وندمج مع اللون الفوق بنفس الفرشاة كيف ما شفتوا. نحاول دائما نمشي مع الخطوط اللي خططت بدون ما نفوتها، ونضرب بضربات خفيفة ودائما بحذر وبالقياس كيف ما كتشوفوا. وعملية إدماج اللونين دائما كنديرها، والصباغة كيف ما شفتوا باقا ما نشفتش 100%، لذلك الإدماج هنا كيجيني سهل والصباغة كتجيني رطبة في الاستعمال. هنا ضفت اللون الأزرق مرة أخرى، ولاحظوا الدرجة اللي على الجهة اليمنى ماشي بحال الدرجة اللي على الجهة اليسرى، لذلك هذه المساحة كلها اللون فيها قوي شيئا ما، لا بالنسبة للون الظل الفوق ولا بالنسبة للتدرج لتحت اللي كاين في خط الأفق. نمشي دائما بنفس الطريقة ونوزع اللون شيئا فشيئا حتى ننهي هذه المساحة اللي غتعطيني تدرج جميل، وغتشوفوا التأثير ديال هذا اللون في خط الأفق. غادي نحاول نعطيه مساحة الفوق باش ندمجه مع اللون الفوق وندير به سحب مباشرة. غنبدا نخرج بالسحب من التحت بنفس الدرجة ديال اللون وبنفس الفرشاة، نلون هاد المساحات ونطلع بسحب كيف ما قلت. لاحظوا عملية الإدماج وعملية توزيع اللون. لاحظوا كيف ما شفتوا راه الصباغة الفوق باقا ما نشفتش 100%، لذلك حتى هاد العملية ديال الإدماج مزيانة ليا في هاد المرحلة باش يدخل اللون في اللون وما يبقاش اللون قوي كيف ما شفتوا وفاتح 100%. تكونت لي الآن سحب جميلة ضبابية، وباغي بحال هاد النوع ديال السحب في هاد المستوى ديال السماء نوزعها بشكل خفيف، ثم بفرشاة مروحة غنجيب اللون الأبيض ونضرب بضربات كيف ما شفتوا باش ندير نجوم، ونبدأ نوزع في النجوم وندمج فيها باش نحدد
المساحات ديالها ونحدد الشكل ديالها في السماء. لاحظوا بضربات لولبية بفرشاة لسان الطير نحاول ندير نجوم كبيرة ونجوم صغيرة في السماء. لاحظوا دائما بفرشاة لسان الطير. الآن غنرجع لفرشاة الأنجولو من جديد ونبدأ نوزع في ألوان ظل هاد الجبال، اللون الأزرق والبنفسجي والأسود كيف ما شفتوا، مع إضافة للأبيض بطبيعة الحال، قليل من الأبيض. ولاحظوا هنا اللون مختلف عكس التركيبة ديال لون السماء، لأنني ضفت هنا اللون الأزرق والبنفسجي بقوة، لذلك أعطتني هذه الدرجة. نحاول نلون الجبال اللي في خلفية الجبل الكبير، ولاحظوا من بعد الفرق بين ما بين الألوان، نفس التركيبة ولكن بشكل مغاير. نحاول نحدد اللون ديالي والمساحة ديالو في الخلفية، ثم نضيف اللون الأسود على نفس التركيبة في نفس الخلفية ديال الجبل، جبل آخر. الآن غندير اللون البني والأسود، يعني لون أحمر وأصفر وأسود، مع إضافة خفيفة للأزرق. لون الجهة اليمنى في الجبل الكبير اللي شاد لي المساحة كبيرة في السماء. لاحظوا درجة اللون. نفس الطبقة غنديرها في الجبل الموازي ليه اللي في الجانب ديالو، نفس الطبقة بنفس الفرشاة دائما العمل. وهاد الفرشاة راه كتساعدني بشكل كبير لأنها من زواياها مسننة قوية، كتعطيني الدقة في تحديد اللون. ثم على الجهة اليسرى غندير لون بنفسجي وأزرق وأسود مرة أخرى. ولاحظوا الدرجة مغايرة لكاع الدرجات اللي شفتو هنا. إلا لاحظتوا دائما كنحاول نلعب بالتركيبة اللونية ديالي بإضافة لون من الألوان بقوة، إما الأزرق وإما الأسود وإما البنفسجي. الآن غندير اللون أسود خالص على الجهة اليسرى باش ندخل هذا اللون في الجهة اليمنى ونداخل ما بين الألوان ونحقق التعدد اللوني في الجبال. لأن دائما كيف ما قلت في الحلقة السابقة بأن الانعكاس لاعب دوره حتى في ألوان الظل. خاصني نهيئ واحد التركيبة اللونية ديال الظل كلها فيها الانعكاس، بحيث نمشي طبقات اللون من هنا وهناك. لاحظوا هنا كيفاش غيرت طبقات اللون. شوفوا الجبل الفوق طبقة اللون كي دايره، شوفوا هنا لتحت الآن طبقة اللون فتحتها بالأبيض، لذلك أعطتني هذا التدرج. على الجهة اليمنى غنغير مرة أخرى التركيبة بإضافة الأسود والبنفسجي على نفس التركيبة اللي هي أذكر اللي هي الأسود والأزرق والبنفسجي. لاحظوا الدرجة اللونية باش ندير جبل شاد على المساحة ديال البحيرة لتحت. هاد المساحة اللي بقات خاوية ما فيهاش اللون هذه غتكون بحيرة. المساحات الأخرى غنوزع فيهم التركيبة ديال هاد اللون. هنا على الجهة اليسرى مرة أخرى درت تلال بلونين الأسود والبنفسجي مرة أخرى، وحتى على الجهة اليمنى بالنسبة لهذا الجبل. شوفوا دائما درجة اللون. غنغير على الجهة اليسرى غندير الأسود والبنفسجي مرة أخرى. لاحظوا كيفاش غنداخل ما بين الألوان وكيفاش غنوزع الألوان وننوعها في المساحات ديال هذا الجبل. أولا لتركيبة اللون في الجبل، ثانيا لتأثير الإضاءة في هذا المنظر الطبيعي. مهم عاملين هما اللي غيخلوني أنا نوزع الألوان بهذا الشكل. شوفوا الآن مني كملت التركيبة ديال الجبال كيفاش بانت معقولة وواقعية من ألوان الظل في الأول. الآن غتبقى لي هاد التلال اللي شفتوها بقى ما لونتهاش. غندير بحيرة، استرسال ديال البحيرة، ما تبقى من البحيرة كواد نديرو على الجوانب. هاد المساحة اللي بقات خاوية ندير فيها اللون الأسود والأخضر باش ندير هنا تلال ومروج خضراء. كنوزع عليها لون الظل ديالها باللون الأسود والأخضر كيف ما شفتوا. ومني كتهيئ الألوان بهذا الشكل كنتسايب حتى تنشف الألوان، ومن بعد كنبدا نوزع
في الوان الاضاءه، لان انا كندير هذا العمل كنلقاه سهل وكيساعدني بطريقه كبيره في تكوين لي موتيف والتفاصيل ديال الجبال حتى تولي واقعيه واكثر دقه واحترافيه. الفوق غندير لون اسود وازرق وبنفسجي، غادي نغمق به لون السماء وندير لي تدرج. الى شفتوا دائما راني كنخدم بنفس الفرشاه في توزيع الوان الظل في المساحه ديال الجبال كلها، وهذا منظر جبلي بامتياز. وبعد ما ندير هاد الطلاء نحاول ندمج اللون مع الوان السماء. لاحظوا غادي نحاول نبلل الفرشاه ثم نقطه تلاقي الالوان ندمج اللون باش ما يبانش اللون معزول، ولذلك تبان واحد الغمامه في السماء مظلمه ومدرجه الى اللون الثاني. الان غنبدا في التفاصيل. غنجيب لون بني درت فيه اللون اصفر واحمر وابيض واسود. شوفوا الدرجه ديال اللون غنوزعو على الجهه اليمنى من الجبل. ولاحظوا الحدود دائما ديال الاضاءه كنبينها في لون الظل، لذلك ملي كنبدا نوزع في لون الضوء كتساعدني بشكل كبير وكنلقى الراحه في العمل. كيف ما كتشوفوا توزيع بفرشاه الانجولو، نعاود نخفف نفس الطبقه باضافه الابيض وندير اضاءه اخرى بخطوط. لاحظوا كنوضعها بطرف الفرشاه، لاحظوا كيفاش كنسطح الفرشاه باش تعطيني هاد لي موتيف. ودائما المساحه اللي درت فيها اللون على الجهه اليمنى باش تعطيني هاد الاضاءه، بالتالي تنعكس لون على لون من نفس العائله ديال اللون. كندير لون اخر كنعطيه الاضاءه فقط كيف ما كتشوفوا. الان غنبدا نضرب بطرف الفرشاه وغنمشي للجهه اليسرى، غندير نفس الطبقه ديال اللون نضيف عليها البنفسجي والابيض. شوفوا كيفاش غادي نبدا نوزع في الموتيف والاضاءه ديال الجبال اللي في خلفيه هذا الجبل. وتعزلات الالوان منين شفات بانت الخلفيه ديال الجبال الاولى اللي كنت كنوزع. دائما اللون حتى كينشف كيبان جميل ورائع. الالوان احيانا نخليوها حتى تنشف باش نلقاو راحتنا في التوزيع ديال الاضاءه كيف ما كتشوفوا الان. وهذه المساله كيف ما قلت سولوني عليها احبابي كم من مره. انا هذه طريقتي، كنرسم بهذه الطريقه، كنخلي الالوان تنشف ومن بعد كنبدا نوزع في التفاصيل باش تجيني سهله وبسيطه. كيف ما كتشوفوا اللون بنفسجي وازرق وابيض وفرشاه الانجولو. لاحظوا الخطوط ولاحظوا حركه الفرشاه كيفاش كنخدم وكيفاش كنوزع التفاصيل والموتيف ديالي بطريقه سهله وبسيطه. كنمشي دائما على الجهه اليسرى. هاد التوزيع اللوني اللي كتشوفوا فيه وهاد التفاصيل اللي كتشوفوا فيها على الجهه اليسرى باش نعطي اضاءه، لان الانعكاس جاي من الجهه اليسرى. دائما غنحاول نحترم مساحات الظل، ما ندخلش فيها كامله، ونوزع اللون ديال الضوء ديالي بمقياس وفي مساحات فقط. لاحظوا هنا كيفاش غنحدد المساحه ديال هاد اللون باش نخلي الجهه اللي على اليمين كلها مظلمه درتها باللون اسود. كذلك الجهه الاخرى اللي فيها البنفسجي والازرق نحاول نوزع فيها نفس الطبقه. وهذا اللون راه من نفس العائله ديال الالوان، يعني ما كنخرجش على الاطار اللي كنخدم به في هذه التركيبه اللونيه ديالي. ندير اللون الازرق والبنفسجي والابيض. ولاحظوا التركيبه مع الابيض ضفتو اكثر، اعطاني هاد الدرجه ديال اللون. ولحد الان كتشوفوا طبقه واحده ديال اللون اللي كنخدم بها. غادي نحاول نسهل المأموريه ديال التفاصيل باش نختم باللون الابيض في الاخير. شوفوا العمليه ديال التوزيع، دائما انتبهوا لضربات الفرشاه وحركه الفرشاه دائما. شوفوا كيفاش كنخدم بسهوله وليونه باش نحقق تفاصيل والعمق ديال التفاصيل في الجبال. وهذه هي العمليه اللي كناخذ بعد ما كنهيئ الالوان ديال الظل.
هاد العملية دائما كنهيئ لها ألوان الظل بدقة ونحدد لها ألوان الظل، لذلك كتساعدني بشكل كبير في العمل بسهولة. لاحظوا توزيع اللون، درت الآن البنفسجي، بدلت يعني التركيبة. لاحظوا على الجهة اليمنى بدلت اللون مرة أخرى من لون فيه بنفسجي وأزرق وأبيض إلى لون فيه أزرق وأبيض على الجهة اليمنى. كذلك في هذه التلال اللي كتشوفوا فيها على الجهة اليسرى غندير لون أزرق وبنفسجي وأبيض باش نوزع بعض الحشائش اللي غتبان في ألوان هاد الجبال. غنبدا في توزيع المروج الآن باللون الأخضر واللون الأزرق اللي درتو في الأخير مع الأبيض. أزرق فيه رمادي كذلك مع أخضر. شوفوا درجة اللون الأخضر هنا كيفاش دايرة بفرشاة الأنجولو. كنوزع دائما على رأس قمة التلال باش تبان إضاءة ويبان انعكاس ضوئي للمروج واللون الأخضر. الآن غنجيب اللون الأبيض باش نبدأ نوزع في الإضاءة هاد الجبال على خلفية الجبال. غندير ضربات باللون الأبيض خفيفة باش تبين لي ثلوج بعيدة. وغندخل الآن في تركيبة الجبل اللي شاد لي المساحة الكبرى في المنظر ديالي باش نوزع فيه هاد اللون الأبيض. اللون الأبيض راه ضفت ليه اللون البني اللي على الجهة اليمنى من الجبل، بني كتشوفوه بحال أصفر أوكر، درتو مع الأبيض بخفة وبقات تبان درجة اللون الأبيض قوية رغم أن هاد اللون فيه واحد النسبة. لذلك خاصني ندخل التركيبة اللونية دائما في جميع الألوان أينما وضعتها باش يبقى انسجام اللوني حاضر في المنظر. شوفوا كيفاش غنبدا نضرب بالفرشاة للزوايا ونحدد ثلوج من الجوانب. دائما كنضرب بدقة وبحذر، وكما قلت لاحظوا حركة الفرشاة وعملية توزيع التفاصيل بالدقة. كنحترم دائما الظلال، كنخلي مساحة ديال الظل ونضرب بطرف الفرشاة. كنحدد اللون الأبيض والمساحة ديالو، راني جاي على تفاصيل اللي رسمت ديال الجبل باش نبين اللون الأبيض هنا وتبان ألوان الثلوج والإضاءة بقوة. وشوفوا تأثير اللون الأبيض في العمل وكيفاش كيبدا يحدد لي التفاصيل والتحديدات في هذا الجبل دائما بنفس اللون وبنفس الفرشاة وبنفس الطريقة ديال توزيع التفاصيل. نحاول ننهي بضربات خفيفة على الجهة اليمنى في جهة الإضاءة، ثم ندير بعض الخطوط غنبين فيها بعض الوديان بعض العروق اللي غتبان. لاحظوا كيفاش غنوزعها بخفة. ندير إضاءة في البحيرة باللون الأبيض. شوفوا المساحة اللي غيشد اللون الأبيض والزاوية اللي درت فيها اللون الأبيض باش يعطيني انعكاس الألوان اللي كاينة في الجبال. ولاحظوا العملية ديال التوزيع بسهولة. كنضرب بضربات أفقية باش نحدد الإضاءة في الجهة اللي فيها الإضاءة بالضبط، ثم نوزع ضربات أخرى ونمشي للجبل اللي في الخلفية اللي على أقصى اليمين بنفس طبقة اللون اللي فيه الجبل. غنضيف عليه الأبيض ونوزع الإضاءة على الجهة اليسرى بالنسبة للجبل. ولاحظوا التوزيع بفرشاة الأنجولو، طريقة ديال التوزيع بخفة، وكل ما تبقى من التفاصيل غتمشي بسهولة لأنني تحكمت في مجريات هذا المنظر بالتوزيع الأول والثاني. لذلك الضربات الأخيرة كتجي سهلة مباشرة. كنبدا العملية ديال الفينيسيو والضربات الأخيرة اللي غتعطي انعكاس ضوئي هنا وهناك. لاحظوا كيفاش كنوزع، غندير واحد الإضاءة وانعكاس ضوئي تحت الجبال اللي في الخلفية. لاحظوا بنفس دائما التركيبة اللونية مع إضافة الأبيض. نحاول ندير لتحت اللون وندمجو بالأصبع باش يعطي واحد الشكل ديال الضباب من التحت اللي كيكون في الجبال. نوزع اللون الأسود والبني مرة أخرى ونجي لهاد السلسلة ديال التلال اللي فيها المروج.
لون فستقي، يعني اللون اخضر واصفر. كثرت اللون الاصفر وضفت عليه اللون الابيض باش عطاني هاد الدرجه. غنبدا نوزع في المروج بفرشاة الانجولو الجميله وشكلها مغاير لاشكال الفرش الاخرى وتليق لهذه الضربات، لذلك كنستعملها دائما في توزيع المروج والحشائش. دائما كنمشي لقمه هذا التلال باش نحدد الاضاءه او مساحه الاضاءه. شوفوا المساحه اللي كنوزع فيها هذا اللون بالضربات ديال فرشاة الانجولو. دائما نحاول ندير فراغات ما بين الالوان باش نبين المساحه اللي فيها الضوء. ما يمكنش مثلا نغطي هذه المساحه كلها، لان الانعكاسات الضوئيه خصني نحترمها ونحترم المساحات اللي غتاخد كل طبقه ديال اللون. لاحظوا باش نبين حتى التلال ويبانوا الانعراجات في التلال. لذلك هاد الضربات مهمه غتنهي لي المنظر الطبيعي ديالي. نحاول ندخل دخلات في هاد الضربات وكنخلي واحد المساحات لالوان اخرى قادمه. الان غندير اللون الاصفر نضيفه على اللون الاخضر مع اضافه للون الابيض كذلك ونوزعه باش نغني الاضاءه وننهي هاد الضربات ديال هاد التلال والمروج المعشوشبه. فهاد المنظر عطات لي المنظر جمال وترجمت لي الشكل ديال المنظر بقوه. لاحظوا الضربات ديال اللون الاصفر والابيض والاخضر كيفاش كتبين الاضاءه. نمشي دائما على المساحه اللي فيها الضوء في الاول. مني كنكرر هاد الدرجه ديال اللون كيبان اللون الاخضر اللي تحت. الان غنبدل طبقه اللون باش ندير اشجار في هاد المساحات اللي بقات مظلمه. غنجيب الوان الجبال وندمجهم مع اللون الاخضر باش يعطينا هاد الدرجه ونوزع. لاحظوا كنخدمها في شكل دوائر مترابطه باش ندير واحد السلسله ديال الاشجار كثيفه في هذه المساحه. وهذه هي اخر مرحله كتبقى لي عمليه رسم القمر في السماء باللون الابيض واللون الاصفر. غنختم بها المنظر الطبيعي ديالي. شوفوا العمليه اللي حددت بها القرص لونه بالابيض والاصفر ونحدد ليه بعض التحديدات داخل هاد القرص. وبهذا نكون انهيت منظر طبيعي للجبال. افضل طريقه لرسم الجبال او افضل فكره لرسم الجبال بطريقه احترافيه بالفرشاة والوان اكريليك. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا احبابي من هذه الحلقه وخديتوا معلومات جديده واسرار. كنشكركم دائما على تواصلكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. استودعكم الله الى حلقه مقبله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.